شوفوا شوفوا هذا الفيديو هذا. De chercher le Botswana assez haut. Voilà, on connaît nos capacités, donc ça s'est bien passé. Au bout du compte, le scénario et le plan de jeu, il était un peu ce qu'on avait recherché. Et on savait, lorsqu'on est rentré à la mi-temps, بانت لكم ما بانت لكمش فيهم شي حاجة غريبة هذا الفيديو هذا ديال المدرب ديال المنتخب النيسوي؟ بانت لكم فيها شي حاجة غريبه؟ انا عارف بانت لكم فيها شي حاجة غريبه. ارواحوا تشوفوا الفيديو الحقيقي. هذا مفبرك، هذا الفيديو هذا اللي شفتوه والمدرب والخلفيه ديالو مفبركه. هنا غادي نوريكم الحقيقي، الفيديو الحقيقي باش تفهموا. شوفوا الفيديو الحقيقي ديالو، شوفوا الفيديو الحقيقي ديالو. درك غادي نبدا لكم الفيديو الحقيقي ديالو. شوفوا الفيديو الحقيقي ديالو. Yeah, of course. No, we must understand that against RDC Congo and against Senegal, we work very hard and we play tired. شفتوا الفيديو الحقيقي ديالو؟ هنا واش داروا؟ واش داروا صحافة زيكو، قنوات العار، قنوات ما غادي نقول شي حوايج اللي كارثه. يا صحافة زيكو، من مراض بالمغرب ما تجوش تلعبوا كره في المغرب. نعاودها نقولها هنا، غطاو الخطوط الجوية الملكية المغربية وداروا total، غطاوها يعني فبركوها وغطاوها وصحاب لهم العالم ما راهش يشوف. يعني هاد الفيديوهات كاينين في الرياضيات، تشوف اي حاجه، تشوفهم الفيديوهات موجودين ديال التصريحات ديال المدرب، غطاوهم. علاش يا صحافة زيكو؟ اوريكم فيديو اخر. علاش يا صحافة زيكو ما درتوش الفيديو ديال التصريحات الاولى ديال اللاعب الجزائري والمدرب الجزائري؟ شوفوا هذا الفيديو عاود ديال التصريحات الاولى قبل المقابله. Bonjour tout le monde. Les préparations se sont très bien passées. Nous sommes bien installés, tout se passe très bien. Merci. Yes, that's true. We never get the شفتوا هذا الفيديو؟ شفتوا هذا الفيديو اللي قبل هذا الفيديو؟ واش فيه الخطوط الجوية الملكية المغربيه، الطيارة دايرة هاك، دايرة قداش، ما شاء الله. يعني هنا هذا الفيديو هذا ديال السي المدرب ما قدروش يفبركوه، ما عندهم ما يفبركوا فيه، لانه فيه الطيارة وزي يقلعوا الطيارة الاخر ما يقدروش يقلعوا. باش تعرفهم بلا مراض بالمغرب، فبركوه فيديو فبركوه، نقسم لكم بالله الا فبركوه. وجاهم انذار ديال la CAF، جاهم انذار، ونتمنى المقابلة الجاية ما يزيدوش، لانه الانذارات غادي يعطيهم عقوبه ماليه صحيحه. الناس هذو مراض مراض وهبلوا لدرجة ديال المونتاج، الفيديو دير المونتاج باش تقلع الخطوط الملكية المغربيه، دير لها مونتاج وتحط تصويره منا ديال total، وما عرفوش حتى يمونطيوه، كلشي مفروش.